على اشنو غادي يحتاج ان ستاجير باش يستافد في هذا الدومين هذا. دونك خص يكون عندك ليكسيل، يعني خص يكون عندك مايكروسوفت. ليكسيل والوورد هادو ضروريين، غادي نحاول نجيبهم من البيرو. هما هادو انا عندي 2013، نتوما تقدروا تخدموا ب 2010 2004 2003. المهم اللي انا كنفضل بصراحه لا فيرسيون يعني اللي تكون شويه افونسي بحال هادي 2013. كيكونوا شي حوايج زايدين فيها بارابور لي زوطر فيرسيون. دونك نمشيو ناخدو حتى الوورد حتى هو. دونك غادي ناخدو من هنا بس من لوفيس غنمشيو للوورد هو فوالا. دونك غنحتاجو الوورد وليكسيل باش نقراو لي ميتري وباش نديرو لي ميتري بيان سور. وغادي ان شاء الله نديرو واحد لا ترام نطراسيوها باش نخدمو عليها. والوورد بيان سور على حساب السي بي اس. ان شاء الله غادي نشوفو السي بي اس كيفاش المونتاج ديال السي بي اس. غادي نشوفو كذلك دي جي ا دوفي جينيرال داركتيكتور ضروري حتى هو خصنا نديرو ليه ان شاء الله واحد الحصه، نديرو ليه واحد الدرس باش نستافدو منه حتى هويا. بون وكاين لوتوكاد هو هذا 2008 اولا 2004، كاين اللي كيخدم 2010. المهم كل واحد فين كيرتاح، كل واحد فين اشنو لوجيسيال تعلم. دونك بور لو مومون باش نبداو بور كومونسي كتحتاج لوتوكاد. ما كتهمنيش انا لا فيرسيون، المهم غير تكون كتخدم كتميتريزي لا فيرسيون ديالك مزيان. والوورد والاكسل بلي ديكوراسيون اللي فيه وعلاش لا نديرو ان بلون ديتايي ديال البيتون نورمي باش يكون عندنا ان بروجي كومبلي. غنديرو ليه الميتري، غنخرجو لي كونتيتي سافو دير غادي نديرو لي دوفي كونتيتاتيف عليهم، غادي نبنيو لي دوفي استيماتيف سافو دير غادي نديرو ليستيماسيون ديال البروجي. وان شاء الله غادي نديرو السي بي اس، نديرو السي بي اس ديال البروجي. المهم انا غادي ناخذ ان بروجي وغادي نديرو بحال غادي نخدمو ازيرو بلي فيديو. غادي يكونوا ما غاديش يكون غير واحد ليبيزود، غادي يكونوا على حلقات وان شاء الله نستافدوا منهم جميع. دونك هذا هو لوتوكاد. كما قلت لكم راه ماشي بالضروره هذا 2008. دونك راه كاين اللي عنده 2010، كاين اللي عنده 2011، كاين اللي عنده 2009. انا عندي في البيرو كنخدم من البيت باش كنخدم، حيت ولفت واحد هذا اصلا باش بديت، و 2010 كنخدم به هو باش كنخدم. دونك هنا كما كتشوف كاينين واحد هاد لابار هادي فيها لي كوموند، وهادي حتى هي فيها لي كوموند. هادي كوطاسيون، الا بغيتي دير كوطاسيون، بغيتي تعبر شي حاجه، بغيتي تبدل ستيل دو كود اكسيتيرا، نتوما هادشي اللي عارفينو. هنا الديسان لابار دو ديسان فيها لي لين، بولي لاين، ريكتونغل، سيركل، لارك. هادي بالنسبه لترسم شي باب ولا شي ارك. هنايا كاين مجموعه ديال لي كوموند اللي كيساعدوا في الديسان. باغ اكزومبل ناخذ انا غير مثال بولي لاين. انا كنفضل نخدم بولي لاين بلوسكو احسن من هذا ليني. علاش؟ من بعد ملي غندير ان شاء الله الحصه ديال الديسان غادي نوريكم واش كاين الفرق بين ليني و بولي لاين. بولي لاين راه تا مزيان. دونك كديسيني يعني كتكليكي الكليك الاولى بوطون غوش، تقدر تدخل العبار اللي بغيتي. باغ اكزومبل غادي ندخلو 10 متر. دونك 10 ننزل تحت ندير مثلا 7 متر صافي 700 اونطري. نرجع بداك العبار اللي درت في الاول اللي هو 10 متر اونطري. وهنايا سواء غادي نجي تتبان لي هاد الريكتونغل هادي، تبان لي هاد الريكتونغل ونكليكي، اولا ندير سي في الكلافي اونطري وكيتسد لي الديسان ديالي. دونك هو الديسان هنا باش نبينوا لي بيسو ديال الحيط مثلا. غادي ندير غتخصني واحد لابار ديال اللي كيكون فيها كوبي وديكالي وديبلاسي. غادي ندير بوطون دروا، كدير اوتوكاد، نقلبوا على هذيك لابار. بصراحه ما عرفتش سميتها بلونغلي، حقيقه هذا عندي بلونغلي ماشي مشكل. فغادي نجيو سواء كنجيو الموديفي وكناخذوا ها هما كوبي ميروار ديكالي، سواء كنجيو لهنايا كما قلت قبيله كندير بوطون دروا اوتوكاد، كنقلب على موديفي، كتطلع عندي هي هذه، كنجرها
فوالا كنجرها كنحط واحده هادي، ها هي غير كتجليسي كتريكي بوطون غوش وكتجليسي وكتطلق. دونك خوتي خواتاتي هذه غير فقط نبذه على لوطوكاد. ان شاء الله ملي غادي نبداو الديسان راه غادي نشرحوه مزيان بالتفصيل. فهذا هو لوطوكاد. نتمنى تعجبكم هاد لا فيديو. غندير فيرمي، ما غاديش نسجل هادشي، غندير نو. دونك ان شاء الله مازال غادي نشوفوا الميتري، غنشوفوا السي بي اس، كيفاش نمونطيو السي بي اس. ان شاء الله غادي يكونوا حتى دي فيديو على لي شونتي. وقت ما عندي شي فيزيت شونتي ولا وقت ما مشيت لشي شونتي غندير ان فلوغ غادي نحطو ان شاء الله في لاشين، وغادي نشرح ليكزيكسيون، نشرح بزاف ديال الحوايج اللي كيكونوا في الشونتي. فهذا فيديو كمقدمه، كنتمنى يعجبكم، كنتمنى لي لايك و لي سبسكرايب لي كومونتير، اللي بانت لي شي ملاحظه، اللي بغاني نشرح شي حاجه، اللي بغاني نصحني في شي حاجه، اللي بنت ليه نسيت شي حاجه، غلط في شي حاجه، ينبهني ويفيدني حتى انا نتعلم لكم وتعلموا مني ونتعلموا جميع. هذه لاشين فقط للاستفاده، ما فيها لا ضحك لا لعب لا تفليه لا والو، فقط استفاده في الدومين ديالنا ان شاء الله باش نزيدو لقدام. كنتمنى لكم التوفيق كاملين، والله ينجحكم الا كنتو باقي كتقراو، والله يوفقكم الا كنتو خدامين، و بون كونتينياسيون. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.